السلام عليكم l'équipe. مطلب جمهوري، مطلب جمهوري من كامل القوات الامنية ومن كامل المصالح الامنيه. خاوتي، وقفونا هاد ال tiktoker هادي، راهي تهدر في هضره ماشي normal وراهي تطيح في طيحه ماشي normal. اقسم لكم بالله غير راهي خلاص، c'est bon، dépassات. سمعوا واش راهي تقول، سمعوا. منال، واحد يطاقي لي في الشرطة الالكترونيه، قلت له Baba Booey, Baba Booey, Baba Booey, Baba Booey, commissariat العلمادي. mais بوغوسينو كنا حكي Baba Booey, هاك باك يطلقك، ديري له غير هكا برك، والله غديري له هكا برك. ليش عندك هكا هكا؟ Baba Booey, ما هذيك ما فقطوا عندي هاك، داروا فيا الباطل كي يحطوا في يديهم يلا. يشبعوا. يلا ما يديروا فيها حاجه، والله ما يديروا فيها حاجه، والله ما يديروا فيها حاجه. راكم تسمعوا خاوتي، راهي تقول لكم بلي القوات الامنية والمصالح الامنية والله ما يديروا لي حاجه. يعني هذا تحدي واضح لكامل المصالح الامنيه. يا خاوتي، هذا راهي خدشة الحياء تاع العائلة الجزائريه، راهي dépassات الحدود تاعها، والطياحه والسفاهه اللي راهي تسفه فيها او ربي على بالو بها. ال max de partage خاوتي، خلونا نحبسوا الخامجه هذه. الله يجعل ان شاء الله في ميزان حسناتكم. max de partage خاوتي.